السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شخباركم؟ جايكم بحلقة جديدة ومقطع جديد، ان شاء الله يعجبكم. طبعا اليوم جايكم انا وسيوف ويحيى. يلا نفس الشيء. شلونك؟ زين، طبعا شباب سوينا استونا فيديو وصارت عندنا مشاكل يعني، ورجعنا عندنا فيديو وطيت ليحيى هدية 41 iron. قبل. شوف شوف. طبعا شباب بس لا تنسون تضغطون زر ال like وتشترك بالقناة، ان شاء الله يعجبكم الفيديو. حجر فتش، مو باي، مو هنا، هنا هنا، تعال. طيب. شمرت استاكات بهاي هنا، ايش بالله، تعال. راحنا والله راح. مقبض. طيب. شباب خلينا نقلب الهاي يسمونه. روح روح دورنا سرعة من ننام. صدق سرع، انا ما حسبت لكم، نسيت والله. خلينا نعدل. شباب هذا صندوق وهذا. ما توقعت، خل اروح ادور على خروف وانتم طلعوا. شكو؟ بواك. شكو؟ كل شيء ما فهمت. بقرة، اركض اركض اركض. نجمع. اركض. اكل. اركض. axe شيء. هذا كان يا 41 iron. ايه خلص. اركض، خلنا وين نقدر استوى؟ نروح هسه شوف وين نروح شيحي. نجمع اكل. تجمع اكل، انا جزء راح ادخل caving. لا خل ادخل وياك لها. تدخلون او لا؟ لا. هذا اسوي. ها صدق، خلينا نجمع خشب، نجمع خشب شباب. نسوي سيف، نسوي سيفين، واحد له واحد سيف. شو نسوي؟ نسوي بيت الشجر؟ شو تقول؟ اسف. راح اسوي بيت شجر اني. كيف؟ وبعدين نسوي بيوت ودن السوالف. عندنا طبعا الشباب والله 48 ما الثانية. ما سيف طبعا انفصل، ما ادري، المهم ما علينا، نكمل. يلا شباب شباب نرد لايكات واشتراكات وشوية. شباب اهم شيء تشترك بقناة صاحبي، هاي ماشي مرتين. يعني انا قتلت الدجاجة. يعني الا على ايش؟ قتلت الدجاجة. لا الا على جزبل انت. لا لا تعال، لا لا لا. الدجاجة. ها؟ هاك هاي دجاجة، هاك هاي دجاجة، هاي دجاجة. يلا سلام. اي مشوية جتني. هي طلعت شيء مشوية لا شباب. انت روح جمع اكل، انا راح يسمونه راح ابني بيت الشجرة. بس حلو الريدة. غلط تخبل موت راح. خل اتجمع اسرع ايدي. واحد، اثنين. أو لا، مو خرب خرب خرب. ان شاء الله النجاح لكل واحد. الحين ما شنو يقول لك اخذت، لا انا ما شو صار عندي، لا ما اكل اكل، شنو عندك؟ لك صار عندي، لا اقول لك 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 لك. خروف. لا كلش قوي عندي. هسه يروح شوي يروح، انا مطعم. بس اعطيني مجال خلينا نشوف. شوف لقيته. إيه ها عندك 14 وحده. ايوه بجمع لك اكل يا ولد. انا قلت راح اخذ 14 وحده هاي. جيب هاي الاثنين، صدق مو عندنا stick احنا ولا لا؟ عندي بس. هاي هاي اكو stick. شباب وروح. نجيب هاي الوحدة نسوي لنا axe شباب، axe. وانا دائما اسحق، تدري أنا بكل فيديو اسحق يعني، ما عادي. عادي عندهم. متدربين علي يا بيت. المهم يلا نجيب حصل السكنة. نجيب وحدة ايه شباب، هيك شباب، جيب واحد واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة ستة. قاعد يسوي من خشب محلل. واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة ستة. داخل. واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة ستة. واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة وخر ستة سبعة. سويته. فوق. بعد lag. يساعدك؟ lag lag، يساعدني عليه. ما عندي، خلصت. تعال هاك، عندي 4، وهاك تعال دني، سويت لك 34، عندي stack. شو ال iron مالتي؟ تعال، والله قاعد انقص، انقص. شباب، قاعد نبني بيت الشجرة. اسوي لك chest. شباب، اهم شي لا تنسون تشتركون بالقناة وتضغطون زر ال like، لان شباب اليوم ما انتظرون، يعني سويت لكم مش كم مقطع. لا. وقعت وقعت. حلو صح؟ مو حلو؟ حلو حلو صح مو؟ اوه. انا يعني فكرة صار شي شوية نزورها، انا مو تطلع حلوة، ومنها حاجة شباب هم. اتمنى تدعمونا بيه دائما، تدعمونا تدعمونا تدعمونا. طبعا انا عندي نجحت هي السلسلة. انا دائما قناة، يعني شباب اهم شي تشتركون بقناة صاحبي، رابط الوصف. اشتراكات. عقب هاي مو تحرق. شوف سوي دروب والله. تخبل غير تخبل، تبع شجرة، شلون تخبل شجرة؟ اقول لك عادي يا معود. بعد لصوف شوية. اصعد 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 اصعد. شباب، شو تقولون؟ عليها بعد بس وحدة؟ عليها اثنين، واحد، اثنين، ثلاثة. ذاك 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 سريع، قبالك. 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 شباب اعذرونا، ما ادري ايش عندنا بالشارع. نسوي هيك وبعدين نسد هاي، ومن نسد هاي نجيب من هنا. تسوي اسود مو صح؟ لو هو نسوي مزورة. اسود. اوقف، تعال يحيى، تعال وياي، ترى تعال ساعدني. اجي نسوي ثاني، واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة. شباب، 6 من هنا إن شاء الله. نجي من هنا هم شباب 6، وطبقوها اثنيناتن. شو نسوي شباب؟ من هنا نجي الجهة هم نفس الشيء، 6 من هنا، واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة. نسوي شو بعد؟ نجي من هنا، واحد، اثنين، وبعدين إيه، لا لا لحظة شباب. طبعا شباب على تصميم ما نسوي ذكريات السوالف، لا شو يعجبكم ولا ما يعجبكم؟ ها؟ انت بعد. لا، ما نسوي ذكريات، يعني 4 مو صح؟ 4، 5، 6، 1. واحد قاعد يسوي iron. اي بس لا تاخذ يعني مال. يا بس انا قد حسبت انا، 1، 2، 3، هاي 4. شباب شباب، بس يسمونه خشب خشب خشب. بعد شلون تسويها؟ لا تفتشي، قاعد تسوي تراب تخبل. لا لا، باوع عقب. واحد. دور دور دور. هنا. الشباب يقولون تسريبات بعد بكون تعديل ماينكرافت، يقولون بكون دام وهالاشياء شباب. والله حلو شباب، راح تصير شباب، راح تصير اسمه هذا الشجرة. والله شباب يقدرون نسرع. جمعوا فيكم خشب قاعد يشتغل. بس ما امسح العام، ما امسحه، بس ما امسحه. واحد، اثنين، شباب، اثنين باثنين باثنين باثنين. يعني باعوا، شوفوا هاي، شوفوا هاي، دخل بيتي. وقعت. يعني شوفوا يطلع حلو ولا ما حلو؟ طبعا ما اسوي. loot وهذا، لان يسوي بيه اسلحة ذا بعدين او وزن هاي. نجي من هاي الجهة شباب، هم نفس الشي. لو نجي واحد. يلا واحد نسرع نشوف. اثنين، وبعدين هم من هنا وحدة، وبعدين نكمل واحد، اثنين. شباب، ويا هاي انتبهوا، ويا هاي تجيبوها مضبوط. يحيى، شو تقول؟ حلوة ولا مو حلوة؟ انا انتباه. مع التصميم شو هو؟ ما قاعد العب، قاعد اسوي انا. خليك، شو قاعد اسوي قدامهم؟ يا خدم. يا كاك سوف. واحد، لا لا، واحد، وبعدين هيجي. هذا. وبعدين هيجي هاي، بعدين اطبقها شباب، شوفها، اطبقها سوا. لا، من زي ما وقعت توقع. قاعد تشغل صوت المكيف. لا، قاعد شباب، انا شيء شيء شيني. وقف، نصعد نصعد. حرامات ما عندي potion. من موت عبود واحد موت. لا، ما اموت. اصعد لك. جيبوكم شباب. خلينا نسوي لك درجة. شباب، خاف يجون يقولون ليش هذا الولد سيف وما يحكي. هذا صغير يعني، مو بعده يعني، بس هو يحب يلعب ماينكرافت، تبي يحس هو يلعب. لا، زود بوتنات. شو بوتنا؟ ازرار والله، عود قاعد اسوي درج. اقول لك شو، انت تيهت؟ لا، ما انتيه، لا، بس نجيب هاي من شلون هنا. أسوي؟ ما شدك يهيج من الخشب اسود، ايش بيه؟ ابيض قصدي، هو ابيض شلون واسود. أسوي بوتنات؟ بس تعال شوف بيت الشجر يخبل. عود قاعد اسوي درج. اثنين، بعدين اقمز اقمز. شباب، اذا ما كفى المقطع الفيديو طبعا اقطعه، لان ما يصير الا 15 دقيقة فقط شباب، 15 دقيقة فقط. هسه خلينا نشوفكم الشكل من جو، لان اقف، خلينا نسدها من هنا بالبيت. انا فوق. يحيى، اريد خشب ابيض. اخذه، جماعة خشب اسود انا. اريد خشب ابيض هنا. حلوة الشجرة ولا لا؟ والله. بس. تعال شوفها منها، تعال شوفها منها، تعال شوفها منها، بس تعال شوفها منها يحيى. شباب، والله حلوة شباب، الا سويت خبط. سيوف قاعد ياخذ مني عادي. بس شباب، تسوي هيجي شباب. لا تبوك. يحيى، انا ما شدي ويا التعليق. عادي، نسحب نسحب. مو بس انا اتحق. حط الخشب العادي. إيه، جمع جمع خشب هنا. لا تقطع. يا ليل يا ليل. تعال، عندي خشب ابيض مجمع. هاك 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 وراك، خذ. والله وايد حلوة. خذ شو مالتي اخذ. شباب، ان شاء الله نكمل هذا، فراح هسه راح ادير الصفحة وانهي المقطع الفيديو، لان شباب ما يعني تدرون 15 دقيقة يلا ينشر، فراح ادير شباب. هاي. راح ننهي. اقف. ونصور بعد واحد. واحد ثاني وننشر لكم اياه. تعال يلا بصفوي. لا، نزع بس. مو عيب؟ بيجامة ليش ما تلبس؟ لابس لابس، شوف skin، شوف. ها، صدق نسيت. شوف شوف. مو انا عبالها، شوف شلون جاي، عبال شورت. خروف. تعال خلينا ننهي، تعال خلينا ننهي. تعال خلينا ننهي. خروف سريع. لك تعال. خروف speed الخروف. يلا. يلا شباب. يلا شباب، لا تنسون تضغطون زر ال like وتشترك بالقناة، وإن شاء الله يعجبكم المقطع الفيديو. يلا مع السلامة. واخ لا، راح اموت.